Gang. مساء الخير. يشبه الفوبيا كو خاطيها خاطي الفوبيا ده صاحبي ناس ملاح صاحبي. حيت والله كان قبيل. لا لا، راحت كيما حبست الاخر يقولوا لها حبستي la connexion. نستناو في la commande gang. Cordon bleu على ما كاش cordon noir، كاين cordon bleu. Les hommes, les hommes. فريت يا cheese شاورما. مالا فريت شوية شاورما صار باك. كان صار. انا داير لنا خوك. Plat. Plat. انا باينة فريت ساك. تخلص فريت ساك. شو قسنطينه بكل فريت. قوة الثقة يا في الفريت وحدها. حنا نشيو الفريت، نشيو شنو البطاطا. نقول هذاك الثقة. واش دير مع فوبيا؟ واش دير مع فوبيا خرا؟ بصح علاش انا ماشي غير الخرا، انا اكثر من الخرا. هذيك شغل راك شكرتني يا تربحوا العيب يا ال bro، عيب عليكم. وقتها جديد les hommes، شكون les hommes؟ واحد ولا les hommes؟ الشاورما. سلمك. سلمك خويا، زعما هذا انسان مثقف بصحتك. شكرا لك يا صديقي المقرب. ثقة وين تسكن؟ في قسنطينة في centre ville بعدا باين. انا في قسنطينة على كل حال. او في قسنطينة معايا. انا في قنطرة الحبال. ايوه والهبال. بزاف. زيد. دار له اي شكون شكون؟ Les hommes حبيبي. جيب لنا وحده تاع بوكا باش يغني الراي هذاك. دوكا كاين فلوكا. فلوكا وراي. رياض هذا deux deux كيما قلت لهم شكون les hommes، لا deux قالوا لي deux deux. كاش غنى جديد. نعتنا التاتو، نعتلكم نعتلكم التاتو، ما خليتو فيا والو اخواتي، طيحونا عيب عليكم. شتو راها بنهار بعدا راكم شكون اللي دار تاتو تاع ورده في رقبته جاي ايزي. شتي تربحوا العيب برك. الله ربحتوا له غير لاعب امريكاني ما درتوا. جي ايزي كامل دار تاتو كيما تاعي، هاي عيب عليكم. الخاوه هذا مليح هذا. بوما كان. بوما كانغ هذه مليحة هذا. طيح خشين. احب ندير ريجيم. جابوا لنا الخبز. خلوي هذا الانسان. خلوي les hommes، les hommes صاحبي. ثقيل ثقيل. الله يهديك. ربي يحفظك صاحبي. زاكو. جايزي. زوج من القلال اللي هاربين في الجزائر. مازلنا هنا، مازلنا ما هربناش. يا والسيطة ولا كاين؟ شنو كاين وحده كوكا. الراس يطير. كوكا كوكا حياتي كوكا. كوكا ونغني بوكا. بوكا. كوكا سمحي لي عدب بيبسي. الراس يطير. خشينا على خشينا على الخبز ديما. زعما شغل انت زعما شغل انسان هذوك بسيط ويحب الخبز وكذا. عادي. ما تخرط يا خويا، هضرنا normal. انا نقصر. كاش نقاوس نقاوس. نقاوس normal. زعما كان يا خويا. فوبيا gang. واش خصك؟ هات لي خبزي. كاش مشكل، اروح تديه خبز. وين راك في Alger؟ Exact في قسنطينة. بوما بيبسي. هات لي ناكل معاكم. واه ال gang. انا اناس متواضعين ولا متواضعين؟ متواضعين. وناس متواضعين. راح ناكلوا اكل بسيط جدا ما يفوتش 50 دينار. لاننا لا نريد ان نصرف الكثير من النقود. ما تحشمش بلوشام. شكون انا ولا هو؟ وانت ما تحشمش اللي سقسيتك. انت ما تحشمش على الوحدة تاع اللي راك تشوف في ال live هذا. قول. ما تروحش ترقد. ما تحلبش ما ما ندخلك في التفاصيل تاع المنزل اللي بدا. والتحلاب. حبيبي les hommes. ايش لي ربي يخليك. سلمك تضحك باش هذاك الدار تزابط واش نعطيك ربي يخليك bro. معليش انت من دائما نشوفك تضحك. عليك انا قبل ما نجي لهنا. ما انس. اني سيبيا عليه سيبيا. dédicace للسيبيا خونا. الزعيم تاع 50. يا خو ربي منحرفين. ونحط ربي. لا اله ما انت من منعرجين. والله يا خو نجبد ماشي شغل زعما توبه بالي الامام ولا نيفيتي ونجبد وسلام عليكم. بريدة كانك راسي راهو يسطر اليوم. والله يا كاين كسكي بالدجاج. قال لك وين راحت حلوة الترك bro؟ حلوة الترك. حلو الترك لينا في الترك يا هو ماش فاهم حل ولا ما عرفتش على فهمت حلوة الترك هكاك. حتغلطوني. تخلطوا جمعتوني على راسي. عيب عليكم عيب عليكم، فوتونا من مشاكل ال gang parce que هذا انسان خاطئ ما على بالوش. ما على باليش الهضرة ما على بنيتي. بالوش هذا هضره بنيتو باش ماهوش على باله. ما كان لا تدخلوه في حكاية هو 4 4 5 sur 5. محايد. لا ما قلت الزوج صحابي ولا الزوم نشتيك من الزوج. ما على بالناش، حنا نمشيو نقصرو ونضحكو. ما عنديش دخل. حنا جينا هنا باه نتعشاو. شات فوبيا قل له يا زبيتو ما داير في مشاكل. قراش يا اخو انت تقدرش تقرا بعينك، انا غير بعيني نقرا. انا ما نتولاش. قراش يا اخو. لا لا كانك هضروا حوايج نضحكوا ونقصروا مع بعضنا. علاش تهضر حوايج تافهين؟ حبيت نسقسيك دقيقة نعطيك سؤال. وال bro. كي تكون راح دير فيديو كيفاش تجيك l'inspiration تاع باش تطيح لهم هكذا؟ لا لا ماشي parce que الجزائر بكل مش غير تطيح، الجزائر بكل عايشه حياتها. spontané تهضر direct والله. لا لا في نفس الوقت عم بالك اخويا تعيش لي الزمر. اروح نعطيكم الاكل تاع اسمعوا نعطيكم الماكلة تاع دراهم الفاطه parce que نتوما تعيطوا ديما دراهم الفوت دراهم الفوت. اروحوا تشوفوا الماكلة تاع دراهم الفوت. دور لنا خويا دور الكاميرا. هذا خطيتي ليك. هاي ليك هذه بوكلي تاعو. هاي ليك حنا ناكلوا انا وفوبيا خبز بركة. هذه كل تاعي انا كل تاع ثقة تاعو بوكلالو. واللي راهم جيعانين في نص الليل هذا واش نقول لكم يا خوتي؟ والله غير عندك un bon live يا خويا bonne qualité شابه. وش التليفون هذا؟ اشويت سويت الله يبارك. بلي خدمة شباب. لا بانت لي بلي هو يبين كاع الديفوات اللي فيا يا هذا فاش هلكني. اضرب اضرب. هيا معنا هيا. قالوا لك ريفكا صاحبك ثقة. صاحبتي. علاش يا خويا؟ ما توسوش يا خويا. انا والله غير ريفكا يا خو ما عندي حتى problème معاه. انا ثاني ويبان لي بلي ما دار والو هذا شغل باش الناس تكرهوا ولا كشما. ماشي تاني تكرهوا هذاك ما دارلكم والو، ما دارلكمش حقكم ولا. والله كيفاه. تموتوا على النميمة. وتيك توك كيفاش ثقة؟ عندي تيك توك وندير غير les feats مع المدام تاع ال gang. اللي ما عجبوش الحال يدير كيما انا. انا واش قلت؟ وغيرها لا تطيحوا كي تشوفوا واحد يضحك يقصر مع وحده قولوا تربحوا له العيب شغل ما على باليش جات فيه كلها ولا الطفيف هذا. قولوا وين كان ضيف الحصة اليوم خويا اسحاق. انا وياه انا قاعدين ناكلوا. ماناش في قسنطينه انا نقصروا برك. انا في القبة في قارة وضيف عندنا. لازم نتهلاو في الضيف. يا صاحبي ما قصرش خلاص. شوية ما تنزل معايا شوية. تعيش هات شو نحكموا على فوبيا شوية. خليه يتعشى. انا تعشيت قبيلة. تقدر تاكل الكانك تتفرج. هاوليك فوبيا لو كان جانب تاعي. حار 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 bro حار. فوكا ها كي تعودوا تعرفوا تكومونطيو باحترام كنحبكم. احشموا شوية شو المشاكل ضياف عندهم يا اخوي. ثقة زعما يحشموا يقولوا ما حشموا. احشموا شوية ما تطيحوش نطيح انا بك. زيتون صامت يعني. les hommes انتيك. انت وليت كلاشي في الزيتون. ما خليت والو ال bro. كون يطلق ثقة مع فوبيا اغنية نقدر نسمعها حياتي حتى نموت. جيتو هذا يا اخو واش كملوا. جيب لي شحال يشتيك ال bro. انا والله كولوا بصحتكم parce que كليت قبيلة. وراس خويا العزيز كليت ساندويتش قدك كان على هذه قلت لك دخت ما قدرتش. تاكل معايا والله ناكل مع اخي العزيز. اليوم وليت نقول اخي العزيز، باك شغل grand plaisir ليا مع my bro. حشم حشم. نحشم قال منه. واش تاكل؟ قال لك هذيك لا قوالب حداد وتعال. شو خير الدين؟ واش قال لك؟ خير الدين هذا. خيرو. حوش. ما تحشمش انت، اسمح لي، باش تحب تولي فنان. بريزيتو، عيب عليك اخي تكلاشي فينا. ياك هادو غير في les coulisses، خيرو احسن. يا اخي تربح في العيب، انا جايبك دير معايا بودكاست. زيت الزيتون، الراعي الرسمي للقبائل. شكون هذا؟ كون جا زيت الزيتون شكون في الجزائر؟ اه. شكون اللي زيت الزيتون؟ ما تكلاشيش برك. او زيت الزيتون انا نحبه يا ما تقدرش دوك نكلاشي بزيت الزيتون. الفريتو باين شكون في الجزائر. قال لك نقول لهم يديروا ثقة وفوبيا اغنية نسمعوها من نهار نموتوا. ان شاء الله. نديروا لكم. ان شاء الله ان شاء ما الله. كانش مشكل. Clash مع واش غناية جديدين clash مع الجانج عجباتك؟ يطلبوا في رايك. Bien sûr، ça fait plaisir. نعطيك من الراي تاعو الفني، فني ما تخلطوش. حاجة اللي ما خلاتنيش نبارطاجيها c'est que الموت تاع صاحبي و لا غير. كما نقولوا احترام الصديق ديالي. ربي يرحمه. ان شاء الله يجوزوا هاد الايامات برك وبارطاجي لهم وما كاش مشكل هذوك، parce que عجبتني الخدمة وكانت خدمة نقية واش راح نقول عليها. هو بيا يخلص لي العشاء. إيه. ارواح. لا لا لا، دراهم ال vote هما اللي يخلصوا لنا العشاء. مليحة. الله اكبر، مات حسن. حسن هو اللي مات. لا لا، وليد. وليد، ربي يرحمه. شكون حسن هذا؟ ما عرف، قال لهم حسن، كتبوها في les commentaires، حطيتو اسمه حسن. يكون يا خو. والله كليت قبيلة ساندويتش كبير، عمال كي قاعد ناكل. حط ال live هكا، تكيه. هاولي. تكيه على الحيط ولا هكذا. معليش معليش معليش. باش تقرا les parce que commentaires. والله كليت قبيلة وما قدرتش ناكل، لاني عم بالكي قاعد نزيد بالحبه مش حاب نتقيم. اسمع، مسحوا مسحوا مضبط. لا، لا. هاوليك. What's up، باش تقول هذيك الثقة. What's up ال gang. What's up ال gang. معاكم الثقه. معاكم الثقه. معاكم فوبيا. غير نديرو الحصة كي ندخلوا الحوايج بلايص. حبيت تقصد بها الثقه؟ ثقه، confiance، trust me when I say something nigga. ثقة في النفس. فوبيا يفهم l'anglais، بعد ديروها في حسابكم. هضر لهم ب l'anglais، هضر لهم ما يهضرش l'anglais، jamais سمعوك بك تهضر في الغناء تهضر ب l'anglais. هذيك anglais تاع MBC 2 برك. صبح حيت يعمل فمي فوبيا تاني يقرا الافكار. ديروها في حسابكم. عطيني anglais. انا الفرنسي ما فهمهاش مالك. الفرنسي ما فهمهاش. فرنسي انا ما نحبهاش كاع. يقلقوني البنات هذوك تاع je suis merci beaucoup je t'en prie. قالها محمد غيش لغة اخرى. شكون اللي حاب يدير live مع فوبيا؟ هاي من الجانج تاعي. راح يدير في اليوتيوب فوبيا ياكل. ياكل في البطاطا. ويسوق السيارة. ايه، يسوق السيارة بالخمر، يسوق السيارة مخمور. كلام بالشوارع. طلعوها ديروا فيها هذوك السمير. ولا فوبيا يصدم كيف يقولوها على restaurant والله. هو غير دير. كمل كمل حبايب. عم بالك كي كليت النص هذاك اللي تما راسي عم بالك قاعد يسطر على الاخر وندوخ ليه انا ندوخ. كذبه على هذا. والله ما كذبت، والله ما نكذب، والله ما نكذب. مجوز l'armée فوبيا قالوا لك. شوف شنو هذا. دبرها. تسمى capable شجرة تزغد شوية يحسبها ارهابي. اساس كاع نكملوها في ليلة واحدة، تسمى غير خطوني. خير الدين ما زدت كلاسير bro. على خير الدين غير واحد نجيبوك معنا ال tournée. قالوا لك. سقسي اسنسو. شاهد قبل الحذف. فوبيا يخلص الثقة العشاء، شاهد قبل الحذف. او خلي المرة الجاية نسلك له يشري طاكسي. اوه الا كان سلكت له يشري طاكسي يقول انا وليت نبيع الكوكايين العبد. بصح imaginez صح كان sauvé ديك ال sauvage تاع وليت نقدر نشري لصحابي طاكسيات. واش نشري normal؟ واش من طاكسي par exemple لو كان تديك ونقول لك شري طاكسي؟ هيا فابيا، فوبيا سوق الفابيا. ايه محتاج فابيا تاع 2000 الوقت هذاك. ما نطلبش بزاف انا. ايه حكاية قال لك عليها تكلاشي في لاكاسي ولا كلاشاك لاكاسي اسكندر صاحبي. هو bon خاوتي ما عنده حتى حاجة معاه، الناس باك الشيء تزيد في الهضرة، راكم تعرفوا الجزائر. خداكم هو غير يكذب هو غير يخلط ما على بالش كاع. انا بالي والو انا. لا عندي معاه. صار. قال عليا فيديو كذا منا، بصح مشالو هو اكثر من الغلا. صار. انت زبيت كلاشي في ال live جاي. كلاشي صاحبه من عنده. لا ماني كلاشي صاحبه، ارقام يا لغة الارقام فوق. والله ماني كلاشي فيك صاحبي. ما الا كنت راح دير فيديو غير ريح. يجي خير خويا هذاك. تحب تجي لاكاسي لهنا ما كاش مشكل، راح ما يقيسش. اسمع اسكندر. باش تفهم باللي ما عندي والو معاك. فريزام صح bro، من كلا تدخلوها في تو سبيس وتمسخيرات معاهم. فاهم؟ انا كي رحت لصاحبي اللي مات هذا كيما الله يرحمه والد، شفتو في الكفن كيفاش محطوط، شفت وجهه كيفاش محطوط، قلت احنا قلت انا شحال جايح، قلت على روحي شحال جايح، شو شاني ندير les clashs الناس. حبينا نتجاهلوا يا ما كان والو. كيف؟ لقيت بلي اخرتها كفن قدام الناس، قلت vraiment ما عنديش معاك مشكل، وما راح يكون عندي معاك مشكل صح. سمعت bro. ماشي خوف. لا ما باينة بلي ما عندهاش خوف هذه. لا لا. نستنى شو نقرا لكم حاجة مليحة. كولوا بصحتكم، راني نستنى في ال feat. جاي feat خلاص هكا مفروزه. فوبيا la vache qui rit. جاي feat من نوع la vache qui rit هكا. normalement العباد يكونوا كيما la vache qui rit دائما يضحكوا. هكا قاعد تمد في هضرات ملاح. او عجبوك؟ ملاح. هادو des punch live. des punch live. زيد وحده، روح مليح مليح مليح. ال live راهو طلع، راهو طغينا في ال live. لا قاعدين تخلطوا، لا واش هضرنا في اسكندر، انت مريض اسكندر صاحبي. تي نسمعوها نعطيك من الاخر، ما تبداش تخلطوا وتدزوا وتخرطوا وتجرط. فهمتوا؟ السيد ما هدر والو، السيد هدر غير بالخير. نتوما دراري ما على باليش انايا في عمرك 14 سنة 15 سنة ما تفهمش الهضرة هذه. في القاعك مليحة. علاش؟ واش دوك par exemple واش هدر حاجة هكا، كاش ما هدر حاجة عيب. بلاش نهضروا مقلقين، بلا نهضروا normal عادي، live ولا نهضروا صاحبي وانا نقصروا صاحبي ما كاش مشاكل. السيد هدر في ال live بعد على المباشر ما كانش مشكل. راك حاب تكري مشكل. انت تكومونطي وتطلع في المشاكل، يعني هادو هما les fans اللي يديروا في المشاكل، les artistes حاكمين قدرهم وانتم تحبوا ديروا المشاكل. parce que الحاجة اللي بقات بازي في الجزائر عم بالك غير الاخر الفضايح والتمسخير هذاك. ديروا حاجة خاوتي، حاجة ما على باليش انايا، قيمة لعمركم وكلوا la vache qui rit. شاورما هذه هي جاب لك الدجاجة هذه اللي نذبحها تذبحك شي واحد يكرهني. والله يا اخي قال لك راك جيعان بزاف. والله راني جيعان بصح مانيش زعفان. اوه ارستينا بعد دي كلاشينا فيها caméra cachée. بوكا فول 2 قال لك. بوكا الله يرحمه. الله يرحمه. نستنى نقراو لكم حوايج ملاح. وين رانا؟ زعما جابوا لنا هادو. انا خلصتها. imagine زعما les rappeurs ثقة. فوبيا نجي نجبد وحده. اش نديرو فيك؟ عاد les rappeurs sauvages يا اخو ماشي بيك. حنا نشربو من فم القرعة، راك على بالك. عباك شغل عباك جاب لي ربي توسوست لهم يا اخي، عطاونا شغل انتوما تاع انانيش les rappeurs. عاود عيط لك. ما خلصوش. خلاص طيب، خارجين طلطم انا وياك ما تشوفوا بلي نخلصوش. ماشي نخلصوا. ما نخلصوش حنايا ديما باطل. donc تشوف بلي انا مافيا كبير، rappeur mafia. تعجبني ما نخلص capable دوك ما نديرو شو انا خدامه ولا خدام ندير. اسكوبار اي مليحة، راهي مليحة ديما. كاش عط ما كانش. عندي 7000 في الجيب، والثقة عنده 70000. روح لي. عنده 50000. ورانا كلينا ماكله تاع 300000. انا l'essence عمرت لهم l'essence واش عمرت. هاي دار دا تاع لي زوم. راهي 3 زيدوها 3 33 راه عافاك. مليحة. قال لك خير او وين هضر حاجة مليحة خير الدين. قال لك فوبيا راك طاير كليت بزاف. طاير كليت بزاف. اسمع. وانا باش تفهم هذه. خير الدين هذه هضره تاع فوبيا راك طاير بزاف كليت بزاف. تعرف لها انت خير الدين. خير الدين راهو يكلاشي هنا، راك ماكش طالقنا يا ال bro. الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا ومن ماله كفانا. امين. امين يا رب العالمين. شوفوا بالك علينا. راسي قتلني يا كانك انايا. بلوتوث في راسي. سلام ça va. انا اشتريته. ها ال bro. What music do you listen to? دير له dédicace، دير له جمال جالي. وينو جمال؟ شوف كاع تيقع باك تاع مين. قاعد غير نشوف في الزوج كوكا هادو نبان لك. فوبيا مع الزادكا. ان شاء الله يا اخو. علاش لا لا. شنو الزادكا ما حبش الله، غير راني نقول له يا الزادكا يا قليل انت ماشي تعرف ما حلبوش. معاك. خاوتي. سلمك على بالوش باللي ما صح يخلص. نقول لهم قداه. خاطيك انت يا خاطيك. تشوفوا ال prix قداه. شكون في la customer خشين ولا يوم النبي بصح مش راح يسلك. يسلك. انا نضربه ساعة. هيا خلاص هاي. دوك نحقروا شوية اكثر. بوجه. يعني كيما في ال live باش يشوفوا ما نحب نخلص. او مش راح يخلص صحة. وانا ما حكيناش مع par Bluetooth ولا وهاو صاحبنا الثالث، هاو هنا ثاني معاه، هاو يكونيكتي. هو مش راح يخلص صح. وين راح ديدين؟ او راقد. ديدين. ديدين يرقد بكري. كي يكون راقد. عنك. ديدين دوكا يكون كاش inspiration كاش mélodie. او يكتب. bro تاعنا راهو يكتب. ديدين ما يحباش وين كنت كي كان دوبل كانو طغاو؟ كنا صغار حنا، كنا ما نعرفوش للراب. وما زلنا ما نعرفوش للراب، نتوما بك عارفين. كنت تسمع بوراكه كي كنت صغير. اليوم بوراكه. لا مليحة يعني ما نكذبش عليك بوراكه ويا يا العوانه. غني زعما كل يوم كوكا كولا ما تياش. دخلت لك كل يوم فريد. بصح قاعد تسبوني كون غنيت انا بوراكه. لا لا. حكاية كبيرة. بابا انا وقادر. هاي الهضرة مليحة. قلت لكم عم بالكم بالقدر الكانك ما قدرتوش تريبونديو. اسنا دير معاه featuring فيها قلت لكم الكانك c'est bon c'est bon. بيكم featuring هي حاجة سهلة، قول لي وقتاش نديروا مليار انا وياه، ندخلوا عط مليار. هاي الهضرة مليحة. featuring سهلة دوك روحوا استوديو خلطوا نخلط ثقات نديروا كليب. فوبيا هذا gang bang الكلاب كلاب من العباد والبنات. وينو ال tatouage؟ راهو عندي انا tatouage، ما نعطيكمش صاحبي، ما قلتلكمش نحلبكم. ما لبستوش اليوم انا. او في الدار. فوبيا وناوي يقول لك على هربه مش راح يسلك. انا باذن الله نحل تونس ما نوليش، نهرب تونس. خلاص سي. قال لك هاي مليحة في تونس. نهربوا كيما بابلو اسكوبار، نشريو جزيرة ونقعدوا عايشين. فيها كلش، équipés. عباكش ما انت تونس، نتوما كاع نص. ما كاش واحد فيكم complet. كراشي تونس. ما باليش. بالك المعنى تاعها. زيد توسوسوا لنا التوانسة. جزائر باينة، الجزائر جا واحد صاحبي. جا الله مليحة جزائر. Maroc. جاز واحد يغني الروك. Maroc. تقدر تقول Maroc بصح ما تعرفش تكوبليها، ما تقدرش. جزائر مليحة، جا واحد زائر وتونس بكره رانا نص. هيا عطيونا ليبيا. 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 ليبيا جزائر Maroc مصر. مصر عندهم راب شباب مصر. انت بتعمل حاجة وانا بقول لك النفوبيا ما يخلصش لكوكا. هاي نروح. هاي امشي هاي هاي الجانج هاي. راكم طاغيين اليوم وراكم مفرحيننا الجانج. بسم الله. هاي bro هاي. انظروا الى فوبيا تليفونات هاي. ما يخلصش او خارج بال facture في يده. بريد ال bro. استنى تشوف وين راكم؟ اجاك كان راح يخلص ومن بعد ما خلصش. يسلمك العزيز. مسحول لكم الكام. او اللي حب يجي ياكل chicken burger. وين رانا؟ يوكوبا القبة. القبة هذا يتهلا فيك معاك. تجيك 50,000 يحسب لك 25,000. انا كنت ماشي صح. لازم نجيو بكل. الله يسلمك يا عزيز. سلمك عزيز. خليك كيف ربي يعاونك. خرجنا من نروحوا نشموا شوية الهواء. انا نحل الباب. ما ناكلش الحرام فيك، انا ما تقوليش بوناني، انا ما ناكلش الحرام فيك رشينا. ناكلش كوكا، انا اشرب غير كوكا. انظر اي قريب دهمنا ما يدهمناش. لا يو عندك قيس. يا باك صح. كيفاه يحيي ال live يا ال bro؟ مادام شوف، مادام كاين ال live العيب يبقى. مادام كاين ال live في الجزائر مادام العيب يبقى. ايوه تقسيك ماما عجبتك. sorry ماما. انظر راح يحل الباب تاع الطاكسي. هاي لك اوه راه يسوق. ايه ايا الجانج كيما نزيدو نحبسو شوية نزيدو نكملو لكم ال live. نحبكم موت عليكم gang gang. سونتو سويسا. اسمع دير بلوتوث ندير. اصبر نوض ما تساعد نوض. حبة شوك كارو باه ما نتناكش راح نتقيا. منيتك والله حنتناك تحبه. راني كمون نتقيا كون يا سيدي ما نحتاجش ال live. ال gang نبيع شوية. طلقنا لكم ال live. ما نقا فوبيا ويسوق. واش l'équipe؟ Ça va l'équipe؟ انا مع الثقة gang لهنايا. انا ندورو around the city cruising. روح تحت خويا. السلام عليكم. السلام خاوتي. Ça va l'équipe؟ انا مع الجانج هنايا. لا رانا ندورو وما لقيناش وين نروحو. الا شي واحد راهو disponible دوكا نجو ليه. دبر علينا. حوزونا على قال لك بدلوا رجال بمطابع. هذاك دارها جابها مليحة. ديدين كلاش. عجبنا. نعطيك تحية. راك عندك جنب. جملة صحيحه في محلها. في محلها ال bro. وساب الكان قالك بيا كش ما حابين نسمعوا غنى جديد. فوبيا قال لك فوبيا وقتها جديد. هاو معاكم دوك يسمعكم جديد. فيها حاجة جديدة مليحة بربي ان شاء الله الكانغ. لا هكا لا قلنا دور الدورة ودور واطلع. ايوه دور اطلع ولا صبرت خير وهاو جاي. روح دور ايوه على طريقة عالم دار. انظروا اليه كيف يسوق يا للروعة، انه ماهر جدا في القيادة. نعم. ايوه الجانج واش مدايرين فيها؟ وين راح الراي؟ الراي خليناه يفري شغالاته. هذاك الراي. الراي دهر. الراي له الراي. ايوه الراي وفتاته صعيب. جات محلبه ما عطيتنيش الانستا تاعك نطاقيك. فوبيا تيم حطها هذه ماشي. ايه حطها دوكا بالك الياس. ايه حطها دوكا الياس. rapide على حد الطفل هذاك عبالك. كيفاه الكانكا كمبيا؟ فوبيا تيم la rapidité لو كان جات groupe. لا غير لو كان جات خويا مليحة بصح في الانستغرام صاير طاير معاهم كامل. لا اي وينك خارج حبيبنا؟ ما تعرفش تنضرب ولا الصوبة مع الجزائريين مضحكة يعني. تقدر تسوق. قالوا لك الاخرى مع l'anonyme مليحة، mais تاعك برك. هبط عليا. ما فهمتمش، قالوا لك فوبيا الاخرى مع اللي مع l'anonyme مليحة، mais تاعك برك. non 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 non. تكلاشي. لو كان الياس عيان ما نطلقهاش الغنية. اوه مليحة مليحة مليحه، رو رو big up هادي. والله جابوها بعد، قال لك واحد اوه وقتاش حطوا الجديد، ربي ان شاء الله عن قريب ال gang. درك رانا نسوقو يعني حكيمناش على الجديد. والله راني في القيادة يا l'équipe. هاي مخلطه ماشي الدعوة. داري انا نسوق، mais معليش اليوم قال لك دبر راسك انا يعني قلت لهم الله يربح. عنده ال permis، عنده نهاره، عنده نهار ملي دا ال permis ورانا اجبد لهم permis، بين لهم. رانا مريسكيين معاه. والله ما عندي ال permis، والله ما عندي ال permis يا خاوتي، والله كان عندي ال récépissé.